طبعا يا جماعة كان الفيديو اتقطع. احنا دلوقتي عايزين نفك دي. هنحاول نحط كده المفك جوه على اساس ان هي تحوش. هي طبعا صامولة 14 هي بتلف بحالها لان يعتبر الصامولة ايه اهي زي ما انتم شايفين. الصامولة ملحومة في الغطا دي اللي بيحوش فيها التيلة بتاعت المحشة. اول ما نيجي نشد كده بتبدأ تحركها. الصامولة ثابتة اهي زي ما انتم شايفين كده. هنركنها على جنب. تحت منها وردة برضه نحطها معاها. هنيجي هنا بقى يا جماعة هنفك الايه اللي هي دي الفرغة دي عشان نقدر نشيل المروحة. بالراحة كده واحدة واحدة هنفكها مع بعض. فكنا 2 بقى 2. نحاول كده نشيل التراب اللي هو موجود في راس المسمار عشان نقدر ايه نفكها. طبعا كل ده لما الجيركن مخروم او التانك البنزين مخروم هو اللي بقى رشح. فمع الغبار بقى ومع العفار ومع التراب ابتدى ان هو يعمل ايه زي إيه حاجات كده كلها عامله زي الشحم او الزيت. طبعا كده لو هو الجيركن او التانك بتاع المحشة ما بيرشحش كانش هيحصل كده خالص. وهو ده دليل على ان هو ايه مخروم. هذا المسمار ده هم 4 مسامير من ضمنهم المسمارين اللي من تحت دول بيبقى راكب فيهم الحامل الحديد اللي احنا ان شاء الله هنجيبه هنركبه لها. بس انا حبيت اوريكم كده ايه هي فيها ايه. يعني انا متعود ان انا لو فكيت محشة افكها كده يعني على 100 حته زي ما بيقولوا. زي ما انتم شايفين ادينا فكينا شايفين الطين والحاجات دي والشحم والحاجات دي. كل الزيت لما التانك بيرشح مع التراب مع المروحه ان هي بتلف. فكل ده عشان خاطر الجيركن مخروم. هنحطها هنا نفسها. نبدأ بقى. شايفين يا جماعه وضحت بقى. انا بقى اهو يعني انا دلوقتي عمود الفيل كده مفيش اي حاجة زي الفل. يعني حتى لو لاحظنا كده مفيش. الفكرة كلها في البلي. طبعا هنكمل مع بعض ونشوف كده. هنفك المروحة دي الصامولة اللي جوه دي نشوفها صامولة كام. ممكن تكون صامولة 13 تمام. طبعا هي صعبة بس طبعا يا جماعة الحمد لله رب العالمين فك. شيل المفك زي ما انتم شايفين هي بتفك قدامكم. لكن الصامولة هنا على جنب طبعا بتيلة. هنحاول كده ندق عليها كده. هي بتبقى صعبة شوية بس واحدة واحدة كده مع الدقة هتطلع. أنا مش عايز أدق عليها جامد
ممكن نركب الصوالة تاني كده وبالراحة كده نديها لطشة من فوق. طول يا جماعة زي ما قلت لكم. هذه المروحة اللي هي بيبقى راكب فوق منها هنا، ده عبارة عن مغناطيس لو لاحظنا اهو، في جزئية مغناطيس اهو يا جماعة زي ما انتم شايفين اهو، مغناطيس. لأن أول ما بيجي كده الجزئية دي بتيجي تحت الموبينة فبتولد ايه كهرباء اللي هي بايه بتبقى رايحة للبوجو. خلاص هو بالصامولة بتاعته نركن على جنب مفيهاش أي حاجة. فاضل كده احنا عندنا هنا ايه زي ما انتم شايفين وضحت أكتر، كل ما احنا نفك حاجة بتوضح أكتر. البوش ده بقى مينفعش معانا ليه؟ لأن دي هتاكل شمايز على طول وهتكسر. بس يعني لما شفنا احنا البسم اللي متجرح ده كان متجرح بسبب الايه البوش ده بيروح يمين ويروح شمال. احنا بقى ان شاء الله هنجيب لها ألسينات على رمان بلي، طقم رمان بلي وطقم ألسينات. فايه هنغير الليلة دي كلها وان شاء الله بإذن الله هنصلحها. هنفك بقى هنفصل الاتنين عن بعض. ننظف طبعا دي حاجة بتبقى متحكمة جامد. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف لها لينك صغير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فك تاني تسمع الصوت كده تقول دي اتكسرت اهي يا جماعة. زي ما انت شايف المسمار اهو، تحس ان هو كان فيه بودرة. مسمار اهو يا جماعة. فضل 3 مسامير، ربنا ييسر كده ويتفقوا معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا مسمار غيره بقى. طبعا المسامير دي يا جماعة بتبقى متحكمة جامد عشان الهواء وعشان ما يبقاش فيه يعني فيه ميل بس بوش للكرنك يمين او شمال. هذه تاني مسمار يا جماعة. طبعا في واحد احنا اشتغلنا عليه بس ايه
مفيش بقى. طبعا أول مرة تتفك الجزئية دي. طبعا يا جماعة هنحاول كده نفك المسمار ده يعني ونرجع لكم تاني.